السؤال عن حكم أن الطبيبة تقول أجبرتني على الإفطار في نهار رمضان بسبب مضاعفات الحمل، ورمضان الماضي قضيت لكن لم أطعم. والجواب: ما دمت حاملا وهناك مضاعفات عن الحمل فإنك أفطري وتقضين بإذن الله بعد رمضان. أما رمضان العام الماضي فإن كنت أفطرت فيه لمرض أو لعذر ثم قضيت من رمضان قبل دخول رمضان آخر فلا يجب عليك إطعام ويكفي القضاء، والله الموفق.